السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانين. كنتمنى من هذا الفيديو تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. المهم البنات، اليوم نهضر لكم على bain douche خطير البنات، زوين، كنتمنى تجربوه. المهم انا كاع bain douche جربتهم وهذا رائع البنات، كيخلي اللحم ناعم وفي واحد الاشراق وفي واحد الريحة ما نعاودش لكم، خطير ديال الكوك. عرفتوا البنات، ما نعاودش لكم هاد ال bain douche راه شحال زوين، زوين بزاف. ماليزيا. المهم كما كتشوفوا هذه هي السمية ديالو، ماليزيا. كنظن واش مصايب في المغرب واش مصايب برا المغرب، الله اعلم. المهم انايا مكتوب في ماليزيا. المهم جربته انا، كيدير 30 درهم. ومال الماكياج كله باش كيبيعوا، كاين اللي كيبيعوا ب 35 درهم، كاين اللي كيبيعوا ب 30. المهم انا خديته ب 35 درهم. زوين البنات بزاف، ناعم البشرة ديالك، البشرة الحساسه، البشرة الناشفه، كيخلي واحد الاشراقه في الجسم ديالك. المهم انا جربت بزاف بلا دون اسم السميات اللي شاركت ديال الباندوجات اللي خديت للدار ديالي وما وافقوش ليا. كاين اللي خليتهم انا غير سيقت بيهم، وكاين اللي المهم هذا عجبني بزاف، ما نبقى نولي ديما ناخذو. ما اشهار ما والو البنات، غير انايا كندير شي حاجة في قناتي وكنجربها وكتعجبني كنشاركها معكم كتجربه، ماشي كتجربه. وفي واحد الريحة خطيرة يا البنات، زوينة، ريحه الكوك، ناعم، خلي البشرة كي زوينة رطبه. المهم انا bain douche كاع جربتهم، ما كاينش شي واحد وافق ليا بحال هذا. كنجيبهم كينشفوا اللحم ولا كتبقاي من مورا دوشي كتبقاي تحكي ولا. المهم هذا زوين، هذا كنديروا البنات انايا هكا غير في بلاصة الصابون. ملي كندوش ونسالي كنديرو في بلاصة الصابون وكندوزو هكا، كيخلي البشرة زوينة ناعمة. هو زوين ديال الكوك، فيه واحد الريحة كما كتشوفوا. السمية ديالو فيها ماليزيا، ما عرفتوش ماليزيا بصح ديال ماليزيا ولا مصايب هنا ولا ما، المهم ما عرفتش. انايا قلت انا علاش ما نشاركوش معاكم. انا سمحوا لي على التصوير، كنت كنهضر مع بنتي هنايا وشاده التليفون ودارت عندها وعاد رجعت نصور. كنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، الى عجبكم ما تنسونيش من like الفيديو والتعاليق الزوينة ديالكم وكومونتيرات الزوينة ديالكم، وبسلامه عليكم.